ثلاث تتجربها ما هي مخسرتك. تجارة ما تخيب ظن تاجرها. نباك واسمك ورجو الله مغفرتك، نصر من الله كان الله سخرها. لا ترضي أعداك وتكسب من تحاقرتك، ولا تزعل أقرب بني عمك وتخسرها. أما حقرت العرب مهي بحاقرتك، ولا يمكن تعز شانك وانت حاقرها. واقدم على الطيب ما رجلك معثرتك، واتعب على رفقة الطيب ودورها، ولا تذخر بوقفتك والناس داخرتك، إن كان فيها مغزبرة لا تذخرها. ترى ثياب الردى مهي بساترتك، ونقد الرياجيل يوجع وانت خابرها. ولو تطلب الناس منك فوق ما قدرتك، أما تحزم لها ولا تعذرها. ولا تعتذر من رخاء مهي بعاذرتك، لا تقول ما أقدر عليها وانت قادرها. لا تتبع إبليس شور إبليس ما قبرتك، وتموت الأنفس قبل تصحى ضمايرها. حاول في دنياك تعمل شيء لآخرتك، ما عقب طول العمار إلا مقابرها.